اليوم غادي نشوفوا واحد لا بارتي دو كور ديال لا شيمي اورغانيك ديال بالنسبه للطلبه ديال اس ام سي 4 اللي هي لا بريباراسيون دي زالسين لي زالسين افيك او اكسون. عندنا لي زالسين كتكون فيهم سي دوبليزون سي اللي هي لا ليزون كربون كربون. بالنسبه الا ما لقيناش او اكسون وبلاصتها كاينه ايكغيك هذيك كنقولوا لي زالسين، تنطقوا بحال اي لي زالسين كتكون فيها سي تريبليزون سي. ردوا البال مزيان. الا لقيتو شي بروبليم السين افيك او اكسون هذاك سي دوبليزون سي. الا لقينا السين افيك ايكغيك هذاك سي تريبليزون سي. داكوغ، يلا نبداو على بركه الله. دابا غنشوفوا كيفاش نقدروا نبريباريو ان السين. عندنا 3 ميثود، حاولت نختصر هنا عندي 3 ميثود. غنبدا بلا ميثود الاولى اللي هي لي زالكان. عندي هنا ان الكان عنده هنا ان هيدروجين وعنده لي زالوجين. انالوجين هنايا كما قلنا في لا فيديو بريسيدونت قلنا بان لي زالوجين هما سي ان تري بون غروبمون بارطون. يعني الا كان لالوجين في شي موليكول ودرنا ليها لاطاك بون باز بواحد الميليو بازيك دغيا كتحيد. تيكون عندي لاطاك ديبار كتاخد لا باز كتاخد ليدروجين. هاد لا ليزون كتجي تتعمر هنا كيولي هذا عنده 5 1 2 3 4 5 دونك كيمشي لالوجين كيتحيد. دونك هذا اتاك ديبار. نعاود بشويه باش تفهموا. هنا عندي ان الكان كندير له لاطاك بون باز. هاد لا باز اي شارجي نيجاتيف دونك غاتاتاكي هاد الهيدروجين لابيل غتاخدو لا باز دونك غتفورمي H2O. هنا غيتفورما ليا H2O. هاد لا ليزون هادي غتطلع هنايا دونك وهذا غادي يتحيد. دونك هنا غتفورما لا دوبليزون وغيولي من الكان ندير له ليليميناسيون وغادي يولي السين وهذا غيبقى عندي في لو ميليو. فوالا الالوجين ديالنا كيبقى في الميليو وتيكون H2O بلس لالسين. هذا هو اللي بغينا حنا. داكوغ، نشوفوا لا ميثود الثانيه. لا ميثود الثانيه هي الشوفاج ديال واحد الالكول. هنا عندي انا الكول غادي باش نعرفوا واش بروميير ولا دوزيام ولا تيرسيير. يعني كان اليمينيو هاد الالكيل اللي فيه الاو اتش وكنحسب. دونك غان اليميني هذا بقى لي 1 2 3 دونك هذا سي ان الكول تيرسيير. دونك الالكول تيرسيير الا درت له لا ديزيدراتاسيون. اشنو هي لا ديزيدراتاسيون؟ دابا اي حاجه ادغاتي سا فو دير فيها الماء. لا ديزيدراتاسيون الضد ديالها هو ليدغاتاسيون. ليدغاتاسيون هو لوبوزي ديالها. دونك لا ديزيدراتاسيون هي كنحيدو الماء من شي موليكول. وباش كنحيدو الماء كنديرو الشوفاج. هاد الشوفاج كنرمزو له بواحد المثلث صغير بحال هكا. يعني الا شفتو هاد المثلث هذا في شي رياكسيون عرفوا راه كاين الشوفاج، راه درنا تسخين ديال هذيك لا موليكول. دونك كناخذوا هاد الالكول تيرسيير ديالنا كنديروا له الشوفاج كتحيد هاد لا موليكول هادي ديال H2O. شتيها هادي كتحيد هاد لا موليكول. هاد لي ليزون كتجي هنايا كيولي عندي السين. كيولي لالسين بلس H2O. وهاد H2O اللي كاين في لو ميليو الا درنا له لو شوفاج راه كيتبخر كيتفابوريزا كتبقى ليا لالسين ديالي. دونك هادي لا دوزيام ميثود. قلنا الميثود الاولى هي ليليميناسيون ولا ميثود الثانيه هي لا ديزيدراتاسيون. غنجيو دابا نشوفوا لا ميثود troisième ميثود. هي كناخذوا واحد لالسين avec y كي قلت لكم قبيله اللي فيه تريبليزون. regardez bien 1 2 3 3 ليزون عندي هنايا. كنديروا له ليدروجيناسيون. شنو هي ليدروجيناسيون؟ هي كنزيدوا له ليدروجين. ولكن ليدروجين ما نقدروش نزيدوه بوحدو. هو سيتان غاز ما نقدروش نزيدوه بوحدو كنديروا معاه واحد الكاتاليز. كيكون واحد الكاتاليزور هزو. دونك هنا اما كنديروا اش دو بالاديوم اولا كاينين بزاف ديال لي كومبوزون نقدروا نديروهم. دونك اش كيوقع؟ هاد الهيدروجين واحد كي اتاكي هاد لو سيت والاخر كي اتاكي لو سيت لو دوزيام سيت. دونك شنو يولي عندي اش هنا ولوطخ اش يولي هنا. دونك يولي عندي انا السين. فوالا لا دوبليزون تريبليزون تحولات لا دوبليزون. ممكن نديرو ال Na دون NH3 اللي هو الامونياك ليكيد.
ممكن نديرو بزاف ديال لي ميثود. المهم تعقلوا بان ليدروجيناسيون هي كنزيدو الاش، داكوغ، كنزيدو الاش كي اتاكي لي دو سيت، كي اتاكي هنا كي اتاكي هنا، كي اتاكي لا دو لا تريبل ليزون باش كيرجعها اون دوبل ليزون. وإلا كملنا، الا كملنا على لا رياكسيون نعاود درنا ليدروجيناسيون، هاد الالسين هذا يولي الكان. ولكن حنا ما عندناش الغرض بالالكان، حنا غادي نوقفوا استاد دو الالسين، ما غنمشيوش حنا حتى الالكان. المهم حنا بغينا نبريباريو الالسين ديالنا. المهم نتمنى تكون فهمتوا هاد لي ميثود هادو، هما راه دي ميثود تري سامبل، غير ركزوا مزيان. كان بريباريو الالسين ديالنا سوا بالكان